مساء الخير واهلا بيكم في حلقه جديده من ربع ساعه سيارات، حلقه جديده هنعرف فيها اخر اخبار عالم السيارات. ويلا بينا نبدا سريعا. النجم جاستن بيبر هو واحد من اشهر المغنيين في العالم، ورغم كده هو معروف عنه انه دايما بيعمل تصرفات غريبه جدا بتخليه محل انتقاد في مواقف مختلفه. بس الواضح كده الغريب ان جاستن بيبر مش غريب بس في حياته اليوميه، لا ده غريب كمان في عربياته واللي بيعمله فيها. جاستن بيبر عنده اسطول كبير جدا وعظيم من السيارات زيه زي عدد كبير جدا من المشاهير حول العالم. هنلاقيه مثلا عنده عربيه من طراز جو كارت، ودي عربيه بثلاث عجلات تقدر تقول عليها كده توك توك في نفسها جدا يعني. الفكره بقى ان العربيه دي جاستن بيبر دهنها بلون ارجواني غريب جدا جدا جدا. هنلاقي كمان عنده عربيه من طراز مرسيدس فان، ودي بقى تقريبا بعد ما بيخلص شغل بالتوك توك بياخدها بقى يلف بيها يشتغل على خط لوس انجلوس نيويورك. بس بصراحه الغريب جدا في الموضوع ده انه يعني انا اول مره بصراحه اشوف حد من المشاهير وعنده عربيه مرسيدس فان بشكل عام او عربيه فان بشكل عام، بغض النظر بقى مرسيدس سوزوكي ايا كانت القصه. الاغرب في الموضوع بقى اللون الاسود المبالغ فيه جدا، اسود قاتم لدرجه غير طبيعيه زي ما احنا شايفين اللي دهن بيه العربيه. المهم يعني العربيه كمان عربيه عاديه جدا، ما فيهاش اي مميزات، ما فيهاش اي رفاهيات، ما فيهاش اي حاجه تخلي اي حد يشتريها الا لو كان هيشتغل عليها فعلا. المهم هنلاقي عنده عربيه كمان من طراز فيسكر كارما، والعربيه دي بقى كان واخدها هديه من المنتج بتاعه، وبعد ما خد الهديه قرر على طول انه يحط التاتش بتاعه عليها، وقرر انه يغلف العربيه بالكامل بالكروم. بس الحقيقه الراجل كان عنده هدف من اللي بيعمله ده، والهدف ده هو انه يمنع المصورين من انهم يلتقطوا صور خاصه ليه علشان يحافظ على الخصوصيه بتاعته. برضه بصراحه مش فاهم هو عمل كده ليه، كان ممكن يقلب الازاز كله في ميه اسود غامق ويخلص من كل القصه دي، بس ما علينا. في كمان عربيه من طراز مرسيدس اي ام جي 65. المشكله هنا بقى مش في العربيه، العربيه حلوه وعظيمه وزي الفل وما فيهاش اي حاجه، بالعكس هي واحده من اعظم العربيات في العالم. بس زي ما احنا شايفين كده الاخ جاستن بيبر عمل فيها يعني عمايل غير طبيعيه جدا، وراح جاي لازق عليها كلها ستيكر احتفالات راس السنه وبابا نويل وبلالين وهيصه وحاجات غريبه جدا، حاجه كده تحسسك انك داخل محل العاب اطفال. بصراحه انا مش عارف بس شركه مرسيدس سكتت ازاي على الجريمه المرعبه اللي حصلت في العربيه ديت. وعلشان يكمل جاستن بيبر اللي بيعمله فينا وفي الناس وفي كوكب الارض كله، راح جاي اشترى عربيه من طراز اودي R8. وطبعا العربيه حاجه محترمه جدا وعظيمه جدا جدا، بس زي ما احنا شايفين جاستن بيبر يعني مقرر انه ما يسيبهاش في حالها، لازم طبعا يحط التاتش بتاعه عليها، وراح مقرر انه يغلف العربيه كلها بستيكر كده على شكل جلد نمر، وجلد نمر غريب جدا كمان وعجيب وغير مفهوم بالمره. هنلاقي كمان عنده عربيه من طراز سمارت فورتو، ودي بقى عربيه اول عربيه امتلكها من اول عربيات يعني اللي امتلكها في حياته، ودي عربيه بسيطه جدا واوروبيه وصغيره في الحجم، وكانت معموله عشان تمشي بيها جوه المدن بس، عربيه مش بتاعه سفر خالص. المهم يعني ان الراجل حتى العربيه المسكينه الصغيره جدا دي ما سلمتش من جاستن، وقرر انه يغلفها كلها برضو باللون الاسود الغامق جدا عشان ما تبقاش مختلفه عن باقي العربيات يعني اللي هي موجوده معاه. طبعا يعني احنا شايفين هو عمل ايه في العربيه الفراري، يعني بجد انا مش فاهم هو ايه اللي عامله، ايه اللي كاتبه كاش قول لي، يعني عامل حاجه غريبه جدا في العربيه الفراري. وبعد كده العربيه الكاديلاك راح جاي مقرر انه يشيل اللوجو بتاعها خالص ويحط التاتش بتاعه عليها ويحط عليها لوجو وعلامه باتمان. بجد والله العظيم انا مش مصدقه ومش مصدق اللي بيعمله فعلا، ومش عارف اقول ايه يعني، بس يعني خلينا نقول انها اذواق يعني، بس ممكن تكون اذواق غريبه جدا بس هي أذواق. عموما فاصل بقى ونروح نشوف فاصل معانا ونرجع نكمل فقراتنا قبل ما يحصل لي حاجة من عمايل جاستن بيبر. امتى يجب تغيير زيت المحرك؟ أولاً حسب طبعا نوع الزيت اللي بتستخدمه، يعني لو مستخدم زيت 5000 كيلو يبقى لازم تغير الزيت قبل ما توصل لعدد الكيلوهات ده، ولو 10000 كيلو هيكون نفس الشيء. وطبعا لازم تعرف ان السيارات القديمة يفضل فيها انك تغيره قبل كده بفترة اكبر. في حاجة كمان لازم تعرف ان لون الزيت الاسود لا يعطي اي معلومه عن حاله الزيت، لانه ببساطه لون الزيت بعد اضافته للمحرك وتشغيل السياره لفتره زمنيه بيتحول مباشره للون الاسود. لو عايز تفحص الزيت بشكل سليم يبقى لازم تتاكد من ان ملمس الزيت لزج وناعم وما فيهوش اي شوائب معدنيه، ملمسها بيكون اشبه بحبيبات الرمل. كمان لو لاحظت ان ريحه الزيت فيها ريحه حريق يبقى كده لازم تغيره فورا. معلومه اخيره، يفضل انك تغير فلتر الزيت مع كل مره بتغير فيها زيت المحرك. احنا
احنا شركه كابتن كلاسيك. شركه كابتن كلاسيك هي اول شركه متخصصه في مصر في اصلاح واعاده تاهيل السيارات الكلاسيكيه. العربيه بتجي لنا كتله حديد وبنوصلها للمنتج ده. احنا بندور وبنعمل مجهود كبير جدا عشان ندور على العربيات دهيت ونجيبها ونبتدي نشتغل فيها قطعه قطعه. طبعا احنا كل عربيه عندنا هنا في كابتن كلاسيك ليها قصه وليها حكايه، وبيختلف الوقت بتاع اعاده تاهيلها حسب الشغل اللي موجود في العربيه. طبعا احنا فريق متكامل. بيبتدي الفريق المتكامل بتاعنا اول حاجه في البحث عن السياره، وبعد كده ان احنا نشوف المالك بتاعها، وبعد كده ان احنا نبتدي نحط خطه للاصلاح بتاعها، وبعد كده نبتدي نشوف قطع الغيار بتاعتها متوفره هنا ولا بره مصر. العربية ديت واحدة من العربيات النادرة اللي موجودة في مصر وفي العالم. كانت السبب الرئيسي بعد ما عملناها إن إحنا ابتدينا ننزل بيها معارض. الناس ابتدت تشوف قد إيه الفينش والجودة بتاعة المنتج النهائي بعد ما عملناها. ابتدت الناس تقول لنا لازم يبقى عندنا مكان بالشكل دهوت نقدر إن إحنا نعمل فيه عربيات كلاسيك ونحافظ على التراث المصري بتاعنا. وابتدى الفريق بتاع كابتن كلاسيك يشتغل كله مع بعض. الحمد لله قدرنا ان احنا في خلال فتره وجيزه نلم كل قطع الغيار بتاعت العربيه. وابتدت المرحله الثانيه من المشروع ان كل واحد فينا يبتدي يتخصص في حاجه. ابتدينا ندور على شكل تكييف يتماشى مع الطعم الكلاسيكي بتاع السياره، وبشويه فكر وشويه ابداع اخترنا المكان بتاعه. جبنا الهواب بتاعته على شكل مرسيدس اللي هي موجوده في الموديلات الجديده. ابتدى الطموح يعلى وسقف التوقعات يزيد. ركبنا فيها GPS، ركبنا فيها كاميرات 360 عشان الباركينج بتاعها لان هي العربيه ديت طويله جدا. بعد كده ابتدينا نفكر طيب احنا العربيه ديت عايزينها ديلي يوز. فمعنى ديلي يوز ان انت لازم تبقى مركب موتور او مكنه تبقى العربيه ما عندكش فيها ادنى مشاكل طول ما انت سايقها طول اليوم، سواء في زحمه سواء. وبقت العربيه الشكل القديم هو انما مكنه يعتمد عليها تقدر انت تسافر بيها في اي حته وما عندكش اي مشكله. اول لما خلصنا العربيه فعلا كانت العربيه زي ما بيقولوا بره تيرنينج هيدز. بمعنى ايه؟ ان انت تمشي بيها في اي حته. العربيات الجديده الناس ما بتبصش عليها، والعربيه موديل 66 هي محط انظار الناس. عالم الدهان عالم كبير جدا. الدنيا فيها اكتر من 5 مليون لون. في انواع للدهان، في فور كود، في كاندي كولر، في ماجيك كولرز. كل الكلام ده نقدر نوصل له هنا بعد ما جبنا السيستم الالماني وبتطويره وبتطوير الفينش للعربيات بحيث نقدر نوصل بيها لاعلى مستوى. تقدر تختار الكولر اللي انت عايزه بالدرجه اللي انت عايزها بالريفليكشن اللي انت عايزه بالزوايا اللي انت عايزها عشان خاطر عربيتك تبقى شو لاين. منظومة كابتن كلاسيك اللي إن شاء الله حاطة في دماغها حاجة واحدة بس هي النجاح، وإن هي تكون أول شركة في مصر لإعادة تأهيل السيارات الكلاسيكية والوصول بيها إلى حالة المصنع. سبب خروج دخان أبيض من السيارة. لو اكتشفت خروج دخان أبيض من عدم السيارة فده مؤشر قوي على وجود عطل داخل الموتور السيارة. سبب خروج الدخان الأبيض عادة بيكون بسبب دخول سائل التبريد لغرفة الاحتراق في الموتور، وده بيؤدي لحرقه وتبخره وخروجه بشكل كثيف مع العادة. في الحالة دي يبقى لازم تتوجه لأقرب مركز صيانة لإصلاح المشكلة.
واللي ممكن تكون بسبب تلف حابك رأس الأسطوانة، وجود شرخ في رأس الأسطوانة، أو وجود شرخ في جسم الموتور نفسه. وممكن تكون المشكلة في الراديتير السيارة، وعشان تتأكد من ده راقب مستوى السائل فيه، ولو لقيته بينقص بشكل ملحوظ يبقى كده المشكلة منه. معلومة أخيرة، لو لاحظت خروج دخان أبيض من شكمان السيارة في فصل الشتاء، وخصوصا لو كان الجو برد وانت بتدور السيارة، ما تقلقش، ده وضع طبيعي. ودلوقتي جه ميعادنا مع اخر فقراتنا، والفقره النهارده مخصصه لكل عشاق المرسيدس. هنتكلم النهارده عن اسعار سياره مرسيدس موديل اي 200 2021، والاسعار اللي زادت الفتره الاخيره بزياده متفاوته تتراوح ما بين 70,000 جنيه و 85,000 جنيه لمختلف الفئات في مصر. وبحسب المعلن يعني ان سياره مرسيدس هتقدم التراث بتاعها الاي كلاس في مصر بثلاث فئات رسميه. الفئه الاولى بتبدا من 1,430,000 جنيه بدل من 1,360,000 جنيه للفئه الاولى، و1,685,000 جنيه بدلا من 1,605,000 جنيه للفئه الثانيه اللي هي الاي ام جي، او مليون. والفئه الثالثه بقى بتيجي ب 1,705,000 جنيه بدلا من 1,620,000 جنيه للفئه الثالثه اللي هي الاكسكلوزيف. طيب الموديل الجديد من السياره مرسيدس بيجي بموتور رباعي الاسطوانات سعه 2 لتر تربو بقوه 197 حصان و320 نيوتن متر من عزم الدوران، وطبعا ده بيتصل بصندوق سرعه جي ترونيك من 9 سرعات ودفع خلفي للعجلات. العربيه طبعا عظيمه جدا وبتنطلق من الثبات لسرعه 100 كيلو في الساعه في 7.5 ثانيه فقط. السرعه القصوى للعربيه 240 كيلو متر في الساعه، وبتحقق معدل استهلاك وقود قليل جدا 7.1 لكل 100 كيلو متر تقريبا. بكده تكون حلقتنا خلصت النهارده. ما تنسوش تبعتوا لنا كل اللي عايزين تعرفوه عن السيارات وعن اي حاجه متعلقه بعالم السيارات على صفحتنا على الفيسبوك. شكرا ليكم ونشوفكم في حلقه جديده من ربع ساعه سيارات.